حبس حبس حبس. معايا انا؟ اه، معاك انت. بغيتي تعرف علاش كاين الناس اللي كيزيدوا القدام وناس اللي كيبقاو مبلوكين في بلاصتهم؟ انا ايوب بيهات، ال fondateur ديال Investir sans frontières، استثمر بلا حدود، اللي كت opérer خمسة ديال les marchés immobiliers. هضرت لك على اربعة الحوايج خاصك ضروري يكونوا عندك قبل ما تبدا الاستثمار، واليوم غنهضروا على اول وحده فيهم وهي ال déclic. هو واحد المرحلة غتعيشها بينك وبين راسك وغتواجه راسك وغتقول ان لا ما بدلتش شي حوايج دابا غنبقى على هذا الحال من هنا 5 سنين ولا 10 سنين. déclic هي واحد المرحلة فاش ما كتكونش راضي على حياتك الشخصية ولا المالية ولا الصحية وكتنوض وكتبغي تواجه المشاكل ديالك، وهذيك هي اول خطوة بالنسبة ليا لطريق الاستثمار. الا كنتي انت باغي دوز من les rêves l'action، abonne Investir sans frontières. انا هنايا غنمشي معاك درجه بدرجه وبقى على القرص.